قدمنا لهم مشروع باش يعطيونا قطعه ارض كبيرة نستثمروا فيها الابتكار تاعنا والانجازات تاعنا. ان شاء الله كي يعطيونا هذه قطعه ارض ونجسدوها نتهناو من حوايج بزاف. متخصصة في الديكور المنزلي، اسمع نخدموا كل ما يخص الديكور الداخلي ولا الخارجي. احنا الخدمة تاعنا هذه هي جديدة وكاين اقبال بزاف عليها، mais شوية كاينه كل خدمة فيها شوية مشاكل. احنا المشكل اللي عندنا surtout هو ال local اللي عندنا صغير، تسمى ما يقدرش يستوعب الخدمة اللي نخدموا فيها. المشكل تاعنا عندنا local ما كاش. راني كاري منذ عندي عامين وانا راني كاري. La zone d'activité ما كانش. يخصنا local وين نديرو local تاعنا، نبني لونغار. ماذا بيا انا كي يكون عندي لونغار نقدر نطور في المؤسسة تاعي.